طفلة. واش؟ شكون هذاك الروجي اللي راح يدير في السطوب؟ ما عارف، يبان موش منا. ال costume كفاه والكرافاطة. اجديا وقيلا هامل، قاريلو la cour راه طايح en panne. Hi guys, what's up? الغاز ما يتباعش هنا، راه في ال village. اجديا ما عرف وين راني شايفه. انا ثاني وقيلا شايفه في السوق والقلم. ايه ماكش غلط، بصح انا نخدم في السوق نتاع الغلام نتاع العالم. قصدك سوق البعير؟ يه يهدر جزيرية ملوطة. ايه وقيلا جاي سايح. هذا شكون اللي ساح؟ No، انا مانيش touriste. مالا؟ انا ربحت في الانتخابات الامريكية. بوركولي بوركولي. ايه عرفته، ولا نقول وين شايفه. انا هذا المرة نوعدكم رايح نعمل بجردية باش نديروا لكم العالم اكثر ايجابية. على بها قلبتوا العالم قاز لبيا. What means لبية؟ درك انت كيفاش جيت هنا، وين رايح؟ مانيش عارف، انا كنت نحتفل بالفوز، ضربتني الرعدة، صحيت لقيت روحي لهيه فوق هذيك الزبارة. ايه محسوبش من الخلعة نتاع ال choc جبتو هنا. تقدر تقول، بصح الهوا عندكم لهنا فريشكة وفيه ريحة زينة. وش قال؟ اجديا قال الهوا نقي. هذه ريحة العرعار والفيجل والقفد. Oh great، وقيل ندي هذه الارض نبني لهنا وزين ونخدم الدواب العرعار والفيجل. يقول فيها شغل دار بيو. اجديا وش راه يسخيب؟ يا صخيب، what means يا صخيب؟ هات المشقار واحد يرقول، تحسبنا واحد البلاد جارتنا والله. Goal، you means football. يا والعود اللي تحقرو يعورك. يعورك؟ معناها لوزين هنا يسقام لك حوايج فوق يدك والارض راها بمواليها. انا عندي اسليبي وكلش سهل عندي، وما تنساش باللي راني businessman. يا واسليبك خليهم في دارك، من لهنا راح الطريق اللي تديك ما تجيبكش. لماذا؟ وين تدي هذا الطريق؟ طريق القودروة تدي لل village. والطريق الاخرى؟ للمدينة. Hey guys، انا درك وين راني؟ في بلاصة اسخن من l'Arizona نتاعكم. Hey، اعطوني تليفون نكلم البروتوكول تاعي. هو ما كاش ال réseau هنا. Réseau؟ واش هو réseau؟ شوف طرانب كيفاه نفهمها لك انا، اتلحق تعرف l'anglais انت فاهمها له. طرانبا ما كانش network اللي هنا. خلاص فهمت، ما دوني معاكم لل village باش نكلم someone. اجديا لو كان ندوه نترفوا على بالك نخرجوا من القرقة. تترفه، اصبر شوف درك انت استهلك واسمع بوذنك. طرانبا دون سقسيك، القضية الفلسطينية كيفاه راك معول دير لها في البرنامج الرئاسي نتاعك؟ انا الموقف نتاعي واضح والناس كامل على بالهم واشني هو. وشني هو الموقف نتاعك؟ ماكش تتفرج في CNN و BBC؟ رانا مقاطعين البيبسي والكوكا وما يحيط بهم. شوف انا ما نقدرش نقول لك موقفي وانا هنايا في بلادكم. علاه؟ خاطر بلادكم مش كيما بلاد جيرانكم، انا عندهم نقولها عادي جهار نهار. اجديا انا لقيت فيديو نتاعو، شوف راح يقول. When I'm back at the Oval Office, we will cut off every penny of money that we send to the Palestinians and the مالا هكذا. Hey lady، منين جاتك الانترنت يا اخي؟ قالت لي ما كانش ال réseau. ما تدرك معول دير العالم افضل. Of course، الحاج بلادنا نتاع الحريات والتعبير والديمقراسي. والشعب نتاعكم اللي راه يرفد في العلامات نتاع فلسطين، علاه ما تسمعولوش؟ واش امي واش بيكم قال لك؟ شوف تبدل وجهك عليا ولا ننقز ليك من الطاقة. اوه انا سمعت العرب ما يحقروش الضيف حتى ويكون صهيوني. تقول فيها فمك ورايح، ها الذراري اللي راح تتقتل والنساء والمعزج تتحملهم في رقبتك ولا تتهرب منهم؟ واش راك تقول؟ ما كاين حتى ابادة جماعية ولو. اجديا يقول فيها وجهه حمر. قول لي دروك تقبل من حق الفلسطينيين يديروا دولة تاعهم ولا لا؟ قول. اوه وشني هذا القبار؟ واش صاري؟ هذه دعاوي الشر اللي راكم ملقطينها. هيا بدل وجهك عليا ولي لبلادك ولا درك نخرج ليك يقولوا عليا حقروا في بلاد. Oh, what's this? اجديا وراه. الله لا يرد وزي جاب لي la tension. اجديا وش راهم حازمين رواحهم؟ هذا هو كاين واحد المثل قال لك الزين والفعل الشين، هذو هما يتهموا فينا باه يطيحونا ويقول لك جينا نديروا لكم العالم الافضل. ايه طب في واحد البلاد راه قالها ربي في القرآن: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العظيم. ملاح عينك تروح معهم.